انا كي نروح نوقف هكا هم يقولوا لي روحي وانا نهرب نروح. 30 سنة ملي كان الروس يبني، وانا نجري على ال dossier نتاع الدار، والشايبي مسكين يلقف وحده، نلقف ونخليه مع البنات ونخليه نروح نقول ما وليداتي راني جزائرية امكم، راني امكم، لا تحقروا فيا، راني مهمتكم. الحمد لله الحمد لله، يبارك في وليداتي وربي يخلي لي بيتي وخلي الرايس، وانتم كل هادي تعاونوا في الجزائر الغالية. يا ربي ربي يهنيكم وتعودوا قد ياكل. هذا الوباء ربي يسلم وليدي، ربي يسلم، نسلم وليداتي ان شاء الله. 90 سنة في عمري وانا 30 سنة وانا نستنى. ونفرج ربي وراس وليدي هذا ونفرج ربي. راني نبات نصلي ونطلب الجزائر بكمالها. حق النبي غير نبات عسيدي من الساعتين ل5 وانا ما نخلي امراة ما نخلي راجل. فرحانة اليوم؟ يا راني فرحانة، ما نجمش حتى كنت نضرب الزغريتات هنايا. زغرتي. راني فرحانة، راني فرحانة، ربي يعطيك، ربي يهنيكم وربي يهني الجزائر وربي يهني رئيسنا والبريفي نتاعنا يطول له في عمره.